السلام عليكم ورحمة الله أساتذة. نتمنى تكونوا بخير. معكم الأستاذ أنس حمامو. في هذا الفيديو غادي نحاول نوضح كيفية إنشاء الأقسام الافتراضية في مسار، وكيفية إنشاء حساب في المنصة ديال مايكروسوفت تيمز، وكيفية تفعيل الأقسام الافتراضية ديال مسار على منصة مايكروسوفت تيمز. يعني باش نديرو لا ليزون اونتر لي كلاس اللي في مسار، يعني لي ميم كلاس كيبقاو عندنا، غير خصنا ناكتيفيهم في المنصة ديال مايكروسوفت تيمز. أول مرحلة هي إنشاء الأقسام الافتراضية في منظومة مسار اوثنتيفيكاسيون. لا كونيكسيون كيف ما كتعرفوا كنستخدموا فيها الايميل الخاص بكل استاذ، يعني الايميل تاع لين.ايما وكلمه المرور ديالو. ابخي نو با انغيستري بور لو مود باس باش ما يبقاش في النافيغاتور. بلاتفورم كتعطينا ليسباس خاص بالاستاذ، كنمشيو للاقسام الافتراضيه، كتعطي واحد لا كوموند اخرى انشاء الاقسام الافتراضيه. ملي غادي نكليكيو على هاد لا كوموند غادي نشوفو الريزولتا. الريزولتا هاد الصفحه هدفها انشاء اقسام افتراضيه يمكن الولوج اليها عبر بوابه مايكروسوفت تيمز. كتلاحظوا معايا اقسام الافتراضيه لا، يعني باقي كاع ما تم الانشاء ديالها. ابخي غادي نشوفوا الطريقه زعما المناسبه باش نديروا الانشاء ديال الاقسام الافتراضيه. كنسيليكسيونيو لا كلاس، يعني هنا كيعطيك لا كلاس اللي عندك كاملين كل استاذ والمستويات المسنده اليه، وكنديروا انشاء الاقسام الافتراضيه. كنتسناو لو ميساج تم انشاء الاقسام الافتراضيه بنجاح، المرجو التفعيل ديالها في منصه تيمز. هذه هي المرحله الثالثه اللي غادي نشوفو اغلاق. من الاحسن نمشيو قسم بقسم، حيت كيكون المشكل ديال الكونيكسيون مع السيرفر. تقدر يعطيك ميساج بالحمر ان العمليه زعما ما كانتش ناجحه، كتبقى تعاود حتى كتنجح العمليه. هنا سرعت العمليه شويه باش نشوفوا الاقسام كاملين، غتتم العمليه بنجاح. هنا واخا ما كانش مشكل في انشاء الاقسام الافتراضيه، كنلاحظوا ان لا يعني باقا. غادي نشوفوا لا بروسيدور باش في الاخر لا خصها تولي نعم، يعني هي باش كتبين لك ان الاقسام الافتراضيه راه تم الانشاء ديالهم بطريقه ناجحه في مايكروسوفت تيمز. من بعد كنمشيو للمنصه ديال مايكروسوفت تيمز، يعني الرابط اللي كنستخدمو هو teams.microsoft.com باش نصايبوا الحساب ديالنا على هذه المنصه. يعني الحساب ديالنا هو اللي كيتم التفعيل منه هذوك الاقسام الافتراضيه اللي صايبنا في مسار. سو كونيكتي كنخدمو بتعليم بوان ايما، ديما الفورما ديالو كتكون نون بوان برينون ماجيسكيل اروباس تعليم بوان ايما، ولا العكس برينون بوان نون اروباس تعليم بوان ايما. كيف ما قلنا قبيله راه اي استاذ كيتوفر على هاد الايميل الخاص ديالو. ابخي سويفون المود باس، واحد الملاحظه لتحت: prière d'utiliser le mot de passe relatif à votre compte تعليم.ايما. كنستخدموا المود باس ديال المسار. من الاحسن باش حتى الا ضاع لنا المود باس تقدر تريكيبيري غير من الاداره، يعني باش كيبقاو les mêmes mots de passe. Se connecter, donc ne pas enregistrer le navigateur. Après, plus d'informations requises, يعني نشوفوا les étapes pour créer le compte. في هاد لاباج ne perdez pas l'accès à votre compte، يعني كيعطيونا هادي كتسمى double authentification. هادي كنحتاجوها في لا سيكوريتي ديال الكونت ديالنا. هنا عطينا دوز اوبسيون، سوا كنديرو اون كيسيون يعني كتجاوب عليها وكتبقى عاقل على هاديك لا ريبونس فريسك بحال لا كيسيون سوكريت، او بيان لادريس ايميل ديالك باش كيصيفطو واحد الكود ديال الفيريفيكاسيون. لادريس الكترونيك حنا نديرو كونفيغوري مانتونون، نطابيو هنا لادريس الكترونيك ديالنا gmail.com، يعني اللي كنخدمو ماشي ديال اللي كتكون في تعليم.ايما، وانما الميل ديالك يعني اللي كيكون بروفيسيونيل اللي كتخدم به الشخصي ديالك. m'envoyer un courrier électronique، كنتكونيكطاو في الجيميل ديالنا باش ناخدو لو كود. جيميل جوجل. ابخي كتكونيكطا بالكونت لوغين و مود باس. ne pas enregistrer.
فوالا غالبا غتلقاوه في نوتيفيكاسيون مايكروسوفت، راه كاتبين في الميساج كود دو فيريفيكاسيون دو لادريس دو ميساجري دي كونت مينيستير دو ليديكاسيون. غتدخل لو ميساج غتلقاو فيه واحد الكود دو فيريفيكاسيون. فوالا لو كود كنديرو ليه كوبيي وكنمشيو للبلاصه اللي طالبينو لنا في تيمز وكنديرو كولي يعني فيريفيي. هنا كيعطينا بان لادريس الكترونيك فيريفي يعني لا ميم بيرسون هي اللي خدمات بهاد لو كونت. دونك ابري تيرميني. l'initialisation ديال مايكروسوفت تيمز. هنا في الباج داكوي ديالو كيعطيك تيليشارجي لابليكاسيون دو ويندوز يعني كيكون لوجيسيال اكزيكوتابل. وكاين بيان سور لا فيرسيون موبيل، حنا غادي نخدمو غير بلابليكاسيون ويب يعني هي اللي كتكون في النافيغاتور اون لين يعني كونيكتي اون لين، هي اللي غادي نستخدمو يوتيليزي لابليكاسيون ويب على بلاص. دونك هنا كنلاحظوا بان الاقسام اللي ضفنا من مسار يعني المستويات اللي عندك ولا الاقسام المسنده هما اللي كيبانوا في لي زيكيب اللي عندك في مايكروسوفت تيمز. يعني هذا هو لو كونت ديالك اوتوماتيكمون راه كاينه واحد لا ليزون ما بين مسار كيبازي على لا باز دو دوني ديالو باش كياخد لي كلاس. الا جينا الايكيب كنلقاو لي كلاس اللي عندنا كل واحد والمستويات اللي عنده راه غادي يطلعوا هنا. المرحله الثانيه اللي خاصنا نديرو هي اكتيفي لي كلاس، كتفعلهم باش كيوليو عندك حتى في مايكروسوفت تيمز. دونك فوز ايتيديون اورون اكسي ا سيت ايكيب يعني ملي كدير اكتيفي راه التلاميذ غادي يطلعوا عندك يولي عندهم لاكسي باش يدخلوا لهاد ليكيب ولا لا كلاس. اكتيفاسيون دو فوتر ايكيب، هاد ليكيب فيها 23 كنديرو اوكي. سي بون. لتحت راه كيديروا لك السميه ديال البروفيسور و لي زيتيديون كيعطيوك شحال ديال لي زيتيديون اللي تزادوا في لا كلاس. ابري كنديروا لا ميم بروسيدور، كنأكتيفيو كلاس بكلاس ولتحت راه كيبينوا لنا لي زيتيديون اللي تزادوا شحال من ايتيديون و لو نون ديال البروفيسور. هنا غادي نزرب شويه على بروسيدور حيت لا ميم حتى كتاكتيفي لي كلاس عندك كاملين. هنا كاينه واحد لوبسيون كتسمى موديفيي ليكيب يعني كل كلاس بغيتي تبدل ليها لو نون ديالها. باغ اكزومبل هاد لو نون الا ما كانش سينيفيكاتيف يمكن لك تبدل نتا على حساب لا كلاس اللي كتخدم معاها. ابري كاين لو نيفو يعني بريمير سكوندير سوبيريور. ابري كاينه لا ماتيير، دونك على حساب لا ماتيير كتعزل ديك ليكون اللي غادي تبقى تبان في هذيك لا كلاس. دونك نديرو حنا انيولي حيت ما درنا حتى شي حاجه في هادوك. ابري يمكن لي نعرف لي ليست ديال لي زيتيديون اللي تزادو في شاك كلاس. باغ اكزومبل اولى 4 غادي نشوفو لي مومبر اللي فيها بروبريتير بيان سور هو لو بروفيسور. و ابري كاين لي مومبر يعني لي مومبر ديال هذيك لا كلاس. شاك كلاس كتشوف لو نون برينون ديالهم وعندك لا مان يعني عندك هنا لا مان بور جيري هاد لا كلاس. هنا كنشوفو لي نون لي برينون. ابري دونك لا فيريفيكاسيون الاخرى قلنا ان هاد لوبجيكتيف هو تولي عندك نعم في مسار ما تبقاش كتبان لا، يعني الاقسام الافتراضيه نعم انها تنشات ولا ليزون ما بين مسار و تيمز يعني راه دارج بالشكل الصحيح. دونك اقسام افتراضيه انشاء الاقسام الافتراضيه. ابري كنلاحظوا بان نعم يعني في كاع لي كلاس اللي تاكتيفاو من مايكروسوفت تيمز. شكرا على متابعه الفيديو ونتمنى انه ينفعكم ان شاء الله.